ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. العيان جالي، طفل جالي عنده لوز ولحمية وعنده سخونية وعنده مشاكل في رجليه وعنده صداع وعنده تعبان وهمدان وسخن، افتح زوره لوزه ملتهبة جدا وفيها صديد وبيشتكي برجليه، ووالدته قبل ما تجيبه لي راحت عملت له سرعة الترسيب وجايه لي جاهزة: يا دكتور هشام الولد عنده اللوز وسرعة الترسيب عالية وعايزين نديله إبرة البنسلين. ايه رأيك يا دكتور هشام في الموضوع ده؟ الحقيقة قبل ما نخش في موضوع إبرة البنسلين واللوز وي أنا عايز أفرجكم الحقيقة على نورة، بنت كبيرة عندها 13-14 سنة، قعدت 3-4 سنين بتشتكي من صداع ووجع وسرعة ترسيب عالية. أنا عايز أفرجكم الحقيقة نورة الأول وبعدين نرجع نتكلم بقى على موضوع الحمى الروماتيزمية وإبرة البنسلين. طيب يا ترى الفيديو بتاع نورة جاهز؟ نتفرج على نورة ونرجع تاني. ازيك يا نورة؟ عاملة ايه؟ ألف سلامة بقى، ليه بقى نورة بتاخد إبرة البنسلين بقى لغاية دلوقتي؟ والله احنا حللنا يا دكتور، وهو الدكتور قال لنا سرعة ترسيب عالية عندي. من امتى حللتي؟ من 3 سنين وهي ماشية على البنسلين. يعني انت 3 سنين حللتي ولقيتي سرعة ترسيب عالية؟ وقال لك تاخد إبرة البنسلين؟ ماشية عليها على طول، كل شهر مرة عليها. كل شهر مرة؟ طيب ولما بتاخد إبرة البنسلين اتحسنت؟ هو زي ما هي. ايه اللي هو زي ما هي؟ الصداع والترسيب عالي برضه. يعني إبرة البنسلين ما فرقتش معاها في أي حاجة. والصداع اللي عندها لما خدت إبرة البنسلين اتحسنت؟ لا هو نفس الصداع بيجيلها برضه باستمرار. يعني إبرة البنسلين ما فرقتش في أي حاجة معاها أو أي حاجة؟ لا احنا ليه حضرتك عشان الصداع؟ ما احنا عرفنا الصداع ده صداع نفسي مالوش أي دعوة. ما هو لما حضرتك طمنتينا بس. الحمد لله. الحمد لله بس. طيب إبرة البنسلين اللي هي بتاخدها كانت عاملة لها مشاكل كل شهر؟ هي بتبقى حالتها النفسية تعبانة وهي راح تاخدها وكده. ليه بقى؟ يعني قعدت 3 سنين حالتها النفسية تعبانة وبتاخدها برضه؟ ردي يا نورة. كنت بتتبسطي وانت رايحة تاخدي إبرة البنسلين؟ كان بيحصل لك ايه؟ قولي لي. مش ليه بقى انا هاخدها يعني. ولما وقفتيها بقى دلوقتي حسيتي بايه؟ صداع برضه. الصداع لسه موجود، يعني إبرة البنسلين ما فرقتش من قبل وبعد، لأن أساسا إبرة البنسلين مالهاش أي دعوة بالصداع. صح. تمام كده؟ بس إن شاء الله هتبقي كويسة والصداع ده هيروح إن شاء الله، بس إن إحنا الأول نشخص إن الصداع ده بسبب إيه؟ ماشي؟ ربنا يسامحك. ألف سلامة عليك. هو الأول إزاي اللوز بتعمل حمى روماتيزميه؟ مش ده سؤال الحقيقه بيدور في مخنا كلنا، يعني ايه علاقه اللوز؟ ما اللوز بتيجي لينا كلنا، اشمعنى تيجي لواحد تعمل له حمى روماتيزميه وتيجي لواحد تاني ما تعملوش حمى روماتيزميه؟ الحقيقه القصه كلها في حاجه احنا بنسميها كلكم عارفينها اسمها الميكروب السبحي، اللي هو البكتيريا العنقوديه. الميكروب السبحي ده حاجه يعني الحقيقه هو حاجه يعني لغايه النهارده ما حدش قدر يفهم القصه بتاعته قوي. الميكروب السبحي ده بيجي ليه ويصيب اللوز بالذات ليه في المنطقه دي بالذات ليه محدش يعرف، لكن هو عشان كده احنا بنقول دي خطوره اللوز. احنا ما بنبقاش عارفين هل اللوز جت هل هتحول لحمى روماتيزميه ولا لا، فعشان كده احنا بنبقى مرعوبين، وخاصه لما بيبتدي يبان عندنا الاعراض بتاعه الحمى الروماتيزميه الاولانيه. طيب الميكروب السبحي اول ما بيجي ويخبط في اللوز او يبقى موجود جوه اللوز منطقه الحلق بيكون يطلع بقى الجهاز المناعي يبتدي يهاجمه ويكون حاجه اسمها اجسام مضاده. خدوا بالكم معايا في الكلمتين اللي هقولهم بساط جدا. الاجسام المضاده اللي بتطلع ديا من جوه الجسم، من جوه داخل الجسم، فيها حاجه الحقيقه برضو ما حدش قدر يكتشف ليه بتعمل كده، بس حاجه في منتهى الخطوره. الاجسام المضاده اللي بتطلع من جوه الجسم عشان تهاجم البكتيريا العنقوديه اللي موجوده في اللوز وفي الحلق هي نفسها الاجسام المضاده اللي بتروح تهاجم صمام القلب ومفاصل الجسم كله والاعصاب، تمام، والكلى. تخيلوا يعني الجسم بيهاجم نفسه بنفسه. ليه؟ محدش يعرف. طبعا بيبقى فيه يعني نظريات كتير، مش عايز اوجع دماغكم، لكن من الاخر ما احناش عارفين ليه. هي دي خطوره اللوز وهي دي خطوره الحمى الروماتيزميه، ان بيطلع حاجه اجسام مضاده بتروح تهاجم الاماكن دي. عشان كده دايما نقول مشاكل اللوز حمى روماتيزميه، والمشاكل الحمى الروماتيزميه مشاكل القلب والكلى والاعصاب واخر حاجه القلب.
تمام؟ ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن